لكم اخوان، هذا الفيديو هذا كان خصني نحطو داك النهار. هو راه قديت زعما كي سجلت فيديو بغيت نابلوديه في يوتيوب ولا في هذا مبغاش يتابلودا ليا، ما عرفت فين كاين المشكل. داكشي علاش قلت انني نقسم الفيديو لثلاث فيديوهات تقريبا ولا جوج باش حتى ميكونش طويل بزاف ويتابلودا دغيا. بقات لينا اخر فيديو شفنا فيه كيفاش نكادو لي باج السيت ديالنا، يعني الصفحات اللي غادي خاصهم يكونوا في السيت ديالنا. هاد الفيديو هذا غنشوفو كيفاش نجيبو المقالات للسيت ديالنا، يعني كيفاش غادي نقادو المقالات. اللي كيعرف يكتب المقالات غادي يكتبهم، اللي ما كيعرفش كاين بزاف تاع الطرق باش انك تقاد المقالات واخا ما كتعرفش لونجلي واخا ما كتعرفش تكتب المقالات. ولكن من الاحسن انا كنفضل انه من الاحسن انك تقاد مقالات لراسك، يعني انت اللي خاصك تكتبهم، ولا تهز مقالات وتعاود ليهم بالصياغه لراسك بطريقه تكون بروفيسيونيل، يعني تكون شي حاجه متقونه، ماشي شي حاجه غير باش تقبل في الادسنس ومن بعد تبقى خدام وعاود تبدل عاوتاني تعاود الخدمه زيرو. يعني كيفاش؟ يعني حنا باش كنقدو هاد المقالات هادو كنبغيوهم غير باش ندفعو الادسنس. يعني الادسنس تشوف عندنا مقالات في السيت ديالنا كتار، يكونوا مقالات مزيانين شويه باش تقبلنا، ومن بعد كنحيدوهم وكنديرو مقالات جداد، يعني كنعاودو نفس الخدمه. داكشي علاش من الاحسن اللي كيعرف اللونجلي ولا اللي عنده ميزانيه ولا كيعرف شي واحد عنده مع لونجلي يقاد ليه مقالات ويخلصو، ولا يعاود ليه الصياغه لشي مقالات اخرين في النيتش ديالك ويخلصو، باش من الاول خدم سيت يكون مقاد مزيان ما تعاودش الخدمه. علاش؟ هادشي عاوتاني كيدير لك مشكل من بعد. علاش؟ نفترض مثلا كدير مقالات السيت ديالك بالطريقه هذه اللي غادي الطرق هذو اللي غنديرو دابا وخدمتي بهم وخليتيهم، كتجي ادسنس من بعد ادسنس شنو كدير؟ ملي كتوصل لواحد البودجي، يعني كتوصل تدخل فلوس، تبدا تدخل فلوس، كتشوف ادسنس غادي خدام وكتدخل فلوس بحال هكا، كتجي كتقلب السيت ديالك، يعني تدخل السيت ديالك تلقى اي حاجه بسيطه، اي مشكل بسيط وبغا دير لك منها سبه غادي تسد لك الكونت، يقدر تسد لك على حساب الادس ما قاديش مزيان، يقدر تسد لك على حساب لي زارتيكل. من الاسباب ديال هذا كيقول لك ارتيكل ساقهم، يعني ماشي ديالك، مقالات ماشي ديالك. داكشي علاش كنفضلو من الاحسن تكتبوا مقالات لراسكم. ولكن اللي ما عارفش كيفاش ولا ما عندوش، ممكن انه يدير هاد الطرق هادو اللي غنشوفو دابا ويصوغيهم، من بعد عاد يشوف يدير مقالات جداد. دابا غادي نشوفو كيفاش خصنا نديرو مقالات. غنشوفو هو السيت ديالنا، ندخلو على السيت ديالنا بحال هكا، ونخليوه يدخل كونيكسيون ثقيله. ندخلو هنا وغنديرو مثلا هيلت ولا هيرالتي فود مثلا بحال هكا. مثلا السيت ديالنا كيدوي على الهيلتي فود ولا شي حاجه بحال هكاك، غادي ندخلو لهاد السيت هذا هكا. كديرو نتوما النيتش تاع السيت ديالكم. انا نقولو مثلا السيت ديالي غادي نديرو خاص بالهيلت، غادي نمشي نقلب على هاد المقالات خاصين كيدويو على الهيلت. غادي ندخل هنايا ونشوف شي مقاله مزيانه ليا، شوفو شي وحده هنا مزيانه، شوفو هادي مثلا، هادي مقاله كدوي عرفتي واش كيدوي هادشي 5 tips to prevent فوز. معنديش معلومه بلي مزيانه، ولكن باينه هادي كدوي على الدراري الصغار. هاد السيت هذا ميمكنش ليا نكوبي منو، ندخلو لهاد اللاين مثلا، ندخلو نديرو مثلا بحالاش tips for good health. ندخلو لهادي هاد الارتيكل مثلا،
كونيكسيون ثقيلة. ها هي الله الناس، هو عطانا هاد المقالة هادي. اش كنديرو حنايا، كنقلبو على شي سيت قالت لينا يعني كيدير لنا اعادة الصياغة للارتيكل ديالنا. كاين يا اما دير اعادة صياغة على راسك عندك مع لونغ ولا تخلص شي واحد، ولا تخدم بشي سيت من هادو. كاين جو بحال هكا، نشوفو شي واحد مثلا، شوفو هذا نيت نكوبي واحد الجزء من هاد الارتيكل هادي، نزيد الثانية، باقا كنديرو غير 3. دابا هنايا هاد السيد هذا كتعطيه داك المقال اللي بغيتي دير ليه اعادة صياغة، كتحطو هنايا، كدير بحال هكا، كتقول ليه عاود لي الصياغة لهاد المقال هذا اللي عطيتك. صافي دابا هو غادي يعاود لك الصياغة. بحال اش كيدير هاد السيد هذا مثلا، يعني كتكون مثلا بحال في اللغة العربية عندنا أفضل وأحسن، يعني عندهم نفس المعنى تقريبا. هاد السيد هذا بحال هكا كيدير لك، كيلقى أفضل كيبدلها بأحسن، كيلقى شي كلمة أخرى عندها نفس المعنى بشي كلمة أخرى كيعاود كيحطها لك هي. من بعد كنهزو هاد المقال هذا اللي عطانا هنايا، غادي نكوبيو، غادي نحطو عندنا السيد ديالنا هنا، ها هو بحال هكا، نكوبي ليا كلشي الأخير. ماشي مشكل، كنعطينا غير مثال. دابا هنايا حنا هزينا غير 3، نهزو مثلا نكوبيو هاد العنوان هذا نفسو ونديرو 3، حيت ما هزيناش 6 كلها، يعني ما بغيناش نقلو كلشي. هنايا في التصويرة غادي نشوفو شي تصويرة هنا نيت، نكوبيو هادي نيت من الخدامات ديالنا هادي، نكوبيو هادي، نزيد هاد التصويرة هادي نديرو لها أبلود، ها هي نديرها بحال هكا. هنايا قاديتي ديجا نتا شي كاتيجوري وكدا، تختار انا كاتيجوري. انا ما قديت والو، غندير لها بيبليش. هذا غير مثال باش تشوفو كيفاش نقادو لي زارتيكل. نشوفو هاد البوست هذا عندنا في السيت، ها هو الارتيكل كاين هنا في السيت ديالنا محطوط بحال هكا، هاد العنوان، هاد التصويره، هاد كلشي. يعني الارتيكل جبناه بلا ما كنعرفو لا لونجلي لا والو، يعني عاودنا ليه الصياغه بطريقه مجانيه. ولكن المشكل في هاد الطريقه المجانيه كما قلنا هو انها ماشي شي حاجه بروفيسيونيل، يعني غير باش نتقبلو في ادسنس وصافي. يعني من بعد خصك تبدلها، الا ما بدلتيهاش غادي تسد لك كونت ديالك، دير لك شي مشكل في الكونت ديالك ديال ادسنس، يقدر يتسد لك كاع. المهم هذه هي الطريقه اللي اغلبيه كيخدم بها. نشوفو شي طرق اخرين.